أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 18वां पारा 9 रकू से 10 रकू की तिलावत कर रहा हूँ। अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे और मुझे सही पढ़ने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون قل للمؤمنين أن يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهم ويحفظن فروجهن لا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها يضربن بخمرهن على جيوبهن